المرأة الحبلة تنجم تصوم رمضان ولا لا؟ ما نجموش نعطيهم ساعة تمشي للنساء الكل، خاطر قرار تصوم رمضان ولا لا لازم كل مرأة تاخذ مع طبيبها اللي يتبع معها في الحبالة. فما نساء ما عندهمش الحق يصوموا، مثلا نساء اللي عندهم امراض مزمنة كيما السكر، فقر الدم، التونسيون. المرأة الحبلة بالتوامة كان فما مشاكل في النمو نتاع صغير، ولا كان عندهم اي قلق كيما اللطف عليكم انه زي فوميسمون يعني ردان، والا كان عندهم فشله كبيره. كيف كان نهار الصيام طويل كيما رمضان في الصيف بالنسبه لتونس، والا كان موجودين في بلاد نهار الصيام فيها يفوت ال 16 ساعه. وقتها زاد الصيام يمثل خطر على المراه الحبلة وعلى صغيرها، كيما خطر الشيح من الماء ومشاكل النمو عند الصغير. وبالنسبه للنساء اللي ما عندهمش موانع الصيام اللي قلنا عليهم، ينجموا يحكيوا على امكانيه الصيام مع طبيبهم ويردوا بالهم باش يحافظوا على ماكله متوازنه ومتنوعه، خاصه يشربوا برشا ماء باش يتجنبوا خطر الشيح من الماء. وكي نقولوا ماكله متنوعه يعني ماكله تغطي حاجيات المراه الحبلة من البروتينات، الالياف، الشحوم والسكريات بطيئه الامتصاص. ونبعدوا على الحلو والحار، خاطر المراه الحبلة بطبيعتها عندها جير، وحار وحلو في وقت قصير ينجموا يزيدوا قلقها. وبالنسبه للمراه اللي ترضع في صغيرها تنجم تصوم رمضان كان ما عندهاش عوامل والا امراض تنجم تاثر عليها والا على رضاعه صغيرها. إذا كان عندكم أسئلة على كل ما يخص صحة المرأة تنجموا تسألوهم على منصة سلامة ويجاوبوكم عليهم أهل الاختصاص. وكان تحبوا على موعد مجاني مع قابلة وإلا طبيب نساء تنجموا تكلموا الجمعية التونسية للصحة الإنجابية على النمرو هذايا، وربي يحفظكم الناس كل.